السلام عليكم الدراري الدريات، مرحبا بكم في اول فيديو لينا في هاد la chaîne هادي، la chaîne ديال ال réaction. كنقدم لكم راسي، سميتي نور الدين. وانا فاطمة الزهراء. الفيديو ديال اليوم اللي جبنا لكم درنا واحد التركيله في تيك توك، نتمنى انه يعجبكم ويكون خفيف وظريف على قلبكم. وقبل ما نبداو نتمنى انكم ديروا لنا abonner، شي لايكات وشي commentaire صغيور باش تشجعونا. وبلا ما نطولوا عليكم اكثر يلا نبداو. السلام عليكم، عافاك اخويا بغيت نطلع. طلعي اختي، حتى انا غنزل في الطريق. لا خويا، راه انا غادي ننزل في الطريق. هذيك. واختي انت فين غتنزلي؟ انا غادي ننزل في حدا ال pharmacien. انا اختي غنزل في قاعة الافراح اللي قبل ال pharmacien. ونسيت، انا غنزل في ال rond-point اللي قبل قاعة الافراح اللي قبل ال pharmacien. شي ال rond-point اللي قلتي دابا انت؟ اه. حدا واحد الشوكه، هذيك الشوكة كاين فيها واحد station ديال l'essence. تما فين غادي ننزل انايا. ولا نسيت ما قلتلكش، انا راه غادي غير مع كندوخ. غادي غير نتحرك الطاكسي شويه، غادي نقول ليه وقفني، غنزل نكمل على رجلي. واختي انا غادي نقول واحد القضيه، انا غادي démarrer ال chauffeur غير سكت، غادي ننزل انايا. عرفتي نقول اخويا واحد القضيه، انا راه ما غاداش. حتى انا ما غاديش. ما نمشوش بجوج؟ ما بقيناش غاديين. يلا، واش غنديرو دابا؟ نديرو شي قهوه. يلا سير. يلا صيفطاتو. الى قهوة مشي. تقعد كاين. السلام عليكم. ناري صوروهم بالتخبيه، واش خطيب سلمى رجع للكاس عواطف؟ هذا ما يديش بالروج هنا، واخا نكون قتلت بالضحك الكاس دوز ما ضحكت نبق. كانت كديرها هي ما كنكونش كتهبط الدار. كتناضي هاد المشكل، كتحمقني. كاين شي حاجة في الملل. ناضية ناضية. حرام. ولكن الصراحة ماشي هكا كان. عبار عليك، ارضك 50 درهم. حرام، عنده ما قال. عقل عليه. ايوا ما عرفتش شي في رباط، كنت واخيلا ديال لاله سلمى، واقيلا فاش كانت شكون؟ ها؟ ترجمة ماكرون واقيلا حيت. ايه ديال فرنسا. صافي رضي عليك، هذيك ديال فرنسا. ايوا الشعب ديالنا حنا مغاربة. شوفي شوفي وهي دير ليه شنو؟ انا كنعتذر من مراتي قدام الناس كاملين حيت تزوجت عليها المرة الثانية في الحلمة ديالها. مزيان دابا. متاثرة، المشكلة هي كتبكي. انا كنعتذر من مراتي قدام الناس. سي. وما انا عشتيها. شنو تقولي ليها؟ يلا انت حلمتي وانا مالي. كاملين. هرمونات النساء، هرمونات اش دير لهم؟ حيت تزوجت عليها المرة الثانية. حلو. ايه هذا ناضي. ما حلواش ولا لا حلوة اخويا، لا حلوة برا ما عجبتنيش. هذا شنو هو؟ هذاك الخوخ ما عجبنيش. وبنان شحال داير؟ 15 درهم اخويا. 15 درهم. بنان غالي صاحبي، اش قدوا لي الطبلة، ولكن بنادم لا يسير لا ما يدير سكر. والعنب شحال داير؟ كيف خباك دابا راه شادها لداخل. العنب داير 22. حلو. حلاوة دوق، هاني زيدك شي وحيده اخرى كي جاي. هادشي عندك فريه. وهذا؟ هذاك اخويا 25 درهم. ومالو تا هو على هاد الاثمنه هادو 25 درهم. ايوا صاحبي اخويا، واش تاخذ العنب؟ هادشي شي لعيبة. هذا هو 500 ريال. شو كي درتي له دابا؟ انت علاش كتقلب؟ بغيت نمشي بحالي دابا. ها؟ بغيت نمشي بحالي. بحالك؟ اه. شنو هو هذا؟ هذاك عنيبات هذو. هادو عنيبات؟ اه. sans pipa. شنو هي sans pipa؟ sans pipa. حلو. ولا يا والله بالعكس، راه صبر ليه، والله تصبر ليه. انا بعدا ما نصبرش normalement. والله تا ولد الناس صراحه، انا مع يبدا هكا كتحبسيه، ما يمكنش تضيع لي سلعه كاملة وتبقى تاكل وتهضر خايب. يلا كمل دابا واحد l'examen، غنمشي نغسل يدي من هذاك الخرا اللي كتبت. يلا كمل دابا واحد l'examen، غنمشي نغسل يدي من هذاك الخرا اللي كتبت. عارف راسو راه ما كتب حتى دابا زفته. واحد l'examen، غنمشي نغسل يدي من هذاك الخرا اللي كتبت. زعما. اليوم بديت نهاري بخبزه باش مشيت دبر على راسي في المرسى. غادي في الطريق كنقسي، شفت هاد الولد فرحان نشطني. وصلت المرسى، الجو صباح مرموق والحوت في الصندوق. بديت خدام، تكردت كريده وقردت قريده، وكيبان لي الصندوق فيه اللذة. بغيت نبدا وضروري نشوف القضية ونحفظ البحرية باش ما يجروش عليا. العينين خدامين وردة الفعل من اليدين، ما كاينش اللي دايرة بيا. خويا الزين تعرفتي معاه مرة معاك الضامن. جاتنا حاره اخوتي وكنقول مال السردين مرزن، وهي دير لي الطن. عرفت ال plan في الثلج ديال اوكيمدن، والدري عشير عرف راسو شاد الماسة باسه فراسه، وانا تالف طاح رزقه درت معاه بالخف. جا عند عشيري البحري قال لي عارفك بيروش والكوكاطه معاك ما يديروش. قبل ما نمشي دبرت على بريكول اخوتي، بديت خدام في السفر. شي الناس كيفاش كيخدموا. وهالغوز عرفت راسي منحوس، وهالزرق كلشي كيتشق وكيقول بق. وسولو الخضر على الشتا ما صباتش في هاد الشهر، وكلشي كيترادف وشي كيتستف، وفي البروه كيشد الصف. ساليت اخوتي، مشيت عند الموس عطاني زيادة في الفلوس، عرفني بوبر معول على ربي. مشيت للسويق حطيت الرزيق، جا هاد الراجل عطاني 20 درهم، تصرفت ورجعت ليه 2 دراهم، وانا شاطت ليا 18 درهم، والنهار كامل طلع ليا ب 68 درهم. وانا راجع للدار فرحان وكندندن، وما تنساش دير abonner بالفن. اليوم بديت نهاري. برافو عليك صراحة والله، على راسي في المرسى. غادي في الطريق. برافو برافو، تحية لك اخي، تحية لك اخي، برافو. شفت هاد الولد فرحان. خصو يكسبها بالايفون باش عرفتي شحال كتخلعني هاد الماكينة، ما كنقدرش. المهم كنتبع داكشي اللي قالوا لي. ثاني مرة كنزعم نقطع الخبز هنايا، ما كنقدرش، ديما كنديه كنقطع كنقطعو راسي. الله على الهي غتخرج لعندها. شرشماتها مسكينة. انت اللي تشرشمتي. صافي دابا نقدروا نحلو. خافت دابا لا تعاود تحط يديها وتعاود تجبدها. ممكن هذاك انا الصراحة نفكر فيها. يا لا اي خلاص ملي كيكون وسواس قهري ولكن ماشي عنده الوسواس بحال انا ممكن نقول نخشي يدي تجي اما تقول هكا نشوفها من بعيد كدير لا ما عندي ذاك الخوف. حاولت والله، حاولت مرة مرتين ثلاث أربع خمس. تبارك الله. أنا عارف إن عندي مشكلة وعارف فين مكان المشكلة بالضبط، بس مو قادر أحلها والله مو قادر. حاولت والله، حاولت مرة مرتين. هذه الا كليت هادشي راه مشيت سيمانه من عاودت نضرب ماكله. ما قدرت. انا عارف ان عندي مشكلة وزعما عارف فين مكان المشكلة بالضبط، بس مو قادر احلها. هنا كيكون سال الفيديو ديالنا، ما تنساوش التشجيعات ديالكم ويلا تهلاو.